السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. البنات، اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي هي زوينه، وصفه ديال الشرويطه تقدر تستعملها اي وحده. البنات، الشرويطه بروح جافيل وبالشوب اللي متوفرة في اي منزل. البنات، تقدر ديرها جميع البنات اللي خارج المغرب، اللي داخل المغرب، اللي حتى اللي تكون مع عدوزتها تقدر دير هذه الوصفة هذه، ساكنين معها ناسها تقدر دير هذه الوصفة. المهم البنات، كما انا ما كنبخلش عليكم بالوصفات اللي هما ناجحين واللي هما مجربين واللي هما ساهلين، ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم، بالتعاليق ديالكم، partage الوصفة مع البنات اللي تشوفوهم محتاجين ليها. والبنات اللي ما مشتركاش معنا، هذه هي الفرصة تشترك باش تكبر القناة ديالكم، ان شاء الله توصل بزاف البنات. المهم البنات، كما قلت لكم الوصفة زوينة، اللي راجلها قبيح، اللي راجلها ما يعني ما كيتسوقش ليها، اللي راجلها ما كيعطيهاش الفلوس، هاد الوصفة راه بالشرويطه والخميره وروح جافيل راه تولي فلوسو فايضه في يدك، تولي محبته فايضه، يولي يدور يبوس ويضحك ويعنك. هاد الوصفة راه يولي ترجعيه زربيه تحت من رجليك. هاد الوصفة خطيرة البنات، نتمنى كاملين البنات اللي داخلين ومشتركين معايا يجربوها وغادي تشوفوا النتيجة، راه خطيرة هاد الوصفة. الصراحة انا كنخدمها للبنات اللي مزوجات، وحتى البنات اللي ما مزوجاتش راه يقدروا يديروها، ولكن خاصها شرط تكون معاه ديك الايامات، حيت هو غادي يجعل غادي يولي يعني باغيها فيها، حيت فيها تهيج وفيها جلب وفيها محبة، راه خطيرة هاد الوصفة. المهم البنات، كما قلت لكم les likes les likes les likes البنات، والاشتراك وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد، واللي اللي مشتركة وما كيوصلهاش الجديد تلغي الاشتراك وتعاود تشترك باش يبقى يوصلها كل جديد. المهم البنات، غادي تشدي الشرويطه وتقطعي منها طريف الشرويطه. البنات، كما كنقول لكم الشرويطه ضروري تكون عامرة، ما تسحينش فيها غير مرة ولا جوج ولا ثلاثة، تكون عامرة شي 7 المرات ولا المهم قد اللي بغيتي حتى 20 مرة ماشي مشكل، تكون شدو شي طرف كبير وبقاو تمسحوا فيه. المهم تبغي تخدمي راه قطعي منه شوية. المهم غادي تقطعي طريف من الزيف وغادي تزيدي تغلفيه بشي كلينيكس يكون نقي البنات، وديريه في شي قرعه ديال الزاج. كما قلت لكم قرعه ديال الزاج هذه بلا قرايه بلا والو البنات، ما تقراو لا على الشرويطه لا على والو. غادي تشدي كما قلت لكم طريف الزيف، طريف الشرويطه، وتغلفيه بالكلينيكس يكون نقي، وديريه في شي قرعه وتزيدي عليه التمرة وتحيدي ليها العظم او النواة ديالها، كما البنات ديال ما كيفهموناش تحيدي لها العظم ولا النواة. وغادي ديري طريفه السكر وديري كمشه ديال سكينجبير، شوية البنات في قيس القاع ديال يدك، وكمشه ديال الخميره ديال الخبز، البنات، سوا ديك الحبوب سوا ديك المعجونه، وديري شوية ديال الفلفل الحار السودانية البنات، شوية ديال الفلفل الحار السودانية. وغادي ترشي القرعة مزيان بالعطر ديالك، وغادي تشدي القرعة ترشيها مزيان بالعطر ديالك، وتزيدي عليهم شوية الجاوي الابيض، ديري عليهم شوية الجاوي الابيض. كما قلت لكم تشدي الطريف ديال الزيت ديال الشرويطه، تاخذ تقطعي منه شوية وتغلفيه بكلينيكس نقي، وديريه في قرعه ديال الزاج، وتزيدي معاها تمره تحيدي ليها العظم او النواة، وحب يعني طريف السكر، وكمشه ديال السكينجبير، وكمشه ديال الخميره ديال الخبز، ماشي الخميره ديال الحلوى، خميره الخبز، وشوية ديال السودانية اي الفلفل الحار، وشوية من ترشي مزيان من العطر ديالك، وديري طريف الجاوي الابيض. هادشي كامل البنات غادي تخويو عليهم الروح جافيل، وتسدي القرعة مزيان ومخديها، بقيت مخدي فيها مزيان حتى تسخن. وكل نهار مخدي المو شوية، راه كتبان النتيجة. وخزني القرعة وكل مرة مخديها، كل نهار جبتيها ومخدي منها، راه زوينة البنات. من الاحسن تبدلي يعني، ومن الاحسن البنات تجدوها كل شهر، يعني اللي كنتوفر على الشرويطه بزاف كل مرة تبقى تجددها، راه زوينة. كاين البنات اللي كيجدوها من الاسبوع للاسبوع، ولكن كل وحده الاستطاعة ديالها. هي كدير مده ديال شهر، شهرين، 3 شهور على حساب، يعني انت جديها من الشهر لشهر من الاحسن البنات. الوصفة راه زوينة ومجربه، ما تنساونيش من les likes، التعاليق ديالكم البنات. خليتكم على خير.